الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، مرحبا بكم في هذه الفعالية المباركة، في هذه الرياض التي تنادي كل محب لها، وأسأل الله جل جلاله أن يكتب لكم الأجر والمثوبة على حضوركم. خيمة أبا السياحية الصيفية الثانية ترحب بكم، واللجنة الثقافية على وجه الخصوص تدعو الله جل جلاله أن يبارك في هذه الجهود، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. أصالة عن هذه اللجنة إدارة أو هذه الخيمة إدارة وعاملين، نرحب بفضيلة الشيخ سعيد بن غليفص القحطاني. مرحبا بالشيخ ومرحبا بالحضور، مرحبا بكم جميعا. شيخنا ومحاضرنا في هذه الليلة بكلية أو جامعة الملك سعود كلية الشريعة، عنوانه له هاجس، وينبغي أن يكون هاجس كل إنسان، فإنه شيء لا بد منه في هذه الكلمات المباركات. وفي هذه الليلة نترك المجال لصاحبه وندعو له بالتوفيق والسداد في عنوان اذكروا هادم اللذات. أسأل الله أن يسدد الشيخ وأن يكتب له الأجر والمثوبة، وأن يذكرنا وإياكم شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وأن تكون آخر كلامنا من الدنيا. فليتفضل الشيخ مشكورا مأجورا، ولكم كذلك. وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي تفرد بالبقاء وحكم على خلقه بالفناء، نحمده سبحانه حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد كله، وإليك يرجع الأمر كله. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، وما شكرناك حق شكرك. الله جل وعلا هو المتفرد بصفات الجمال والكمال، وهو سبحانه الذي يستحق العبادة، فلا تصرف إلا له جل وعلا. نشهد أن لا إله إلا الله شهادة نبتغي بها النجاة يوم العرض على الله، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على سنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فمعاشر المؤمنين والمؤمنات، ليس هناك يقين أشبه بالشك من الموت. نعم معاشر المؤمنين، الكل منا قد أيقن بأنه سيتجرع من غصص الموت، وأن دوام الحال من المحال، وأننا في دار ممر ولسنا في دار مقر، وأننا اليوم موجودون وغدا مفقودون، وللقبور زائرون، وبين يدي الله مبعوثون، وعلى أعمالنا مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. الله أكبر. نعم أيها الأحبة، نوقن بهذه الحقيقة التي لا ينكرها أحد، ولكن العجيب والغريب ألا نستعد لها، فتجد الكثير منا قد غفل عن مصيره المحتوم، بل أنه يريد أن يتناسى تلك الحقيقة. ونحن جميعا نعلم أن ذكر الموت وأن الاستعداد له إنما هو من توفيق الله لمن شاء من عباده. ونحن نرى كثرة موت الفجأة، يخرج المرء من بيته معافا صحيحا قويا مؤملا،
فلا يأتي إلا خبر موته، يزر أزارير ثوبه بيده فلا يخلع ذلك الثوب إلا مغسل الموتى. أياما بدنياه انشغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. كثر موت الفجأة، يموت الإنسان وفي باله كل شيء إلا الموت. الله أكبر، بل أن موت الفجأة من أشراط الساعة الصغرى التي ورد الخبر بها في السنة المطهرة. معاشر المؤمنين، فالله الله أعدوا العدة للقاء الله جل وعلا. قد انشغلنا بالأحداث حولنا عن الحدث العظيم الذي يهمنا، ألا وهو رحيلنا وانتقالنا. يقول جل وعلا في كتابه العظيم: وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وقال جل وعلا: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. بل أن الله جل وعلا ينذر الناس جميعا فيقول عز من قائل عليما: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. والغرور أي الشيطان. فالله الله أيها الأحبة، ماذا أعددنا للقاء الله سبحانه وتعالى؟ الله أكبر. إن مما يشغل البال 3 أمور ذات بال. أولها الخاتمة، على أي حال سنلقى الله جل وعلا، وعلى أي حال سنموت، وبما سيختم لنا. هل سنموت والله راض عنا؟ هل سيتجرع منا المرء؟ هل سيتجرع المرء منا غصص الموت وهو يبشر بروح وريحان ورب راض غير غضبان؟ الخاتمة التي أقضت المضاجع وأجرت المدامع. نعم معاشر المؤمنين والمؤمنات، عند الخاتمة ستبين الحقائق وستنكشف سرائرنا، وما كان في قلوبنا ستنطق به ألسنتنا. عند الموت لا رياء لا سمعة، عند الموت ستتلفظ بأصدق الكلمات، فإن أصدق الكلمات هي التي تقال عند الممات. يقول عليه الصلاة والسلام: إنما الأعمال بالخواتيم. الله أكبر. وانظروا إلى اعتناء الشارع الكريم بالخاتمة، فقد اعتنى بها اعتناء عظيما، فقال سبحانه وتعالى: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اعتناء بالخاتم. ويقول جل وعلا: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، أي الموت. وفي هذه الآية اعتناء بالخاتم. وأيضا: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين ومماتي لله رب العالمين. اعتناء بالخاتم. الله أكبر، لا إله إلا الله.
وقف أحد الصحابة رضي الله عنه وأرضاه مع النبي صلى الله عليه وسلم في صعيد عرفة، وهنيئا لمن وقف بعرفة وقام بحق الله الذي عرفه، فوقصته ناقته ففارق الحياة رضي الله عنه وأرضاه، فأرشد النبي عليه الصلاة والسلام إلى أن غسلوه وكفنوه بإزاره ورداءه، ولا تخمروا رأسه لأنه يبعث يوم القيامة ملبيا. الخاتمة: من مات على شيء بعث عليه. فالله الله أيها الأحبة، من أعظم أسباب الخاتمة الحسنة 3 أمور: أولها سلامة الصدر، ألا يتعلق قلبك بغير الله جل وعلا، وألا تلتفت بقلبك إلى الثناء والمدح والرياء، وألا تتعلق إلا بربك جل وعلا. من أعظم أسباب حسن الخاتمة أن يمتن الله عليك بهذا الصدر السليم. يقول جل وعلا: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فإذا أردت الخاتمة الحسنة فلا تعظم إلا الله ولا ترجو أحدا إلا الله، فهنيئا لمن عمر الله صدره بمعرفته سبحانه ومحبته وخشيته والرغبة إليه والحياء منه. فالله الله علينا أن نعنى بما نحمل من مضغ. كيف يريد السعادة من يحمل في صدره جنازة، وكيف يريد الرفعة من أظلمت في جوفه تلك المضغة. البعض يعتني اعتناء بالغا بنظافة ثيابه، ولكنه لا يعنى بنظافة قلبه، فتجد أنه يميل، قد وقع في الشرك والتفت قلبه لغير ربه. والله يقول: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. هل ينتظر الخاتمة الحسنة من يطوف بالقبور ويتوسل بالأضرحة ويدعو الموتى ويستغيث بهم ويطلب المدد والغوث منهم؟ هل يريد الخاتمة الحسنة من أشرك بالله جل وعلا وعلق التمائم والعقد والخرز والأحجبة والأمنعة التي يعتقد أنها تنفع أو تضر من دون الله، أو أنها تدفع العين أو تجلب الخير؟ هل يطمع في حسن الخاتمة من يذهب إلى الكهنة والسحرة والمشعوذين والدجالين الذين يدعون علم الغيب وقراءة الفنجال والجبين ويضربون الودع، ويدعي المرء منهم أنه يعلم المغيبات؟ يقول عليه الصلاة والسلام: من أتى كاهنا أو عرافا فسأله فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد. الله أكبر. هل يطمع بالخاتمة الطيبة من يريد بأعماله ثناء دنيويا ومدحا وسمعة ورياء؟ من الذي ينفعك مدحه؟ من الذي يضرك ذمه؟ إنه الله. يروى أن عمر رضي الله عنه سأل أحد قادة الجيش: من افتقدتم في تلك السرية؟ فقال: يا أمير المؤمنين، افتقدنا فلانا وفلانا وفلانا، وافتقدنا أناسا لا تعرفهم. فبكى عمر رضي الله عن عمر، قال: وما ضرهم ألا يعرفهم عمر، فإن رب عمر يعرفهم. كان السلف الصالح رحمهم الله تعالى يخفون حسناتهم كما نخفي نحن اليوم سيئاتنا. إذن يا من تريد الخاتمة الحسنة،
لا يلتفت قلبك لغير الله جل وعلا. حقق العبادة، الله الله، إياك نعبد وإياك نستعين. عليك أن ترضع أولادك عقيدة أهل السنة والجماعة مع الرضاعة، وأن تعلم أنه لا نجاة إلا لمن مات على التوحيد والسنة والطاعة. الله أكبر، وما ربك بظلام للعبيد. معاشر المؤمنين، كذلك من أسباب سلامة الصدر أن يمتن الله عليك بألا تحمل في صدرك غلا ولا حقدا ولا حسدا ولا شحناء ولا بغضاء ولا قطيعة. البعض عياذا بالله إذا سمع أن فلانا امتن الله عليه، ولا سيما إذا كان من قرابته أو ذوي رحمه أو زملائه، فإن أول ما يشعر به بوخز في قلبه. هذا هو الحاسد، أبعد القلوب عن علام الغيوب. وإذا سمع أن فلانا هذا أصيب بمصيبة فإنه يشعر بالتشفي والراحة. لا إله إلا الله. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. معاشر المؤمنين، لن يموت المرء منا إلا وقد استوفى رزقه وأجله كاملا. الله الله. يقول لي أحد الدعاة: أتي إلينا بجثة في المغسلة فدعيت لتغسيلها، ففوجئت أن في فم المتوفى بقايا لقمة من أرز. يقول: فأخرجتها من فمه فسألت أهله وذويها الذين كانوا معي، فقالوا: سبحان الله، كان معنا على الغداء لا يشعر بعلة ولا داء، رفع اللقمة بيده ووضعها في فمه ففجأه الموت. حال الله بينه وبين هذه اللقمة، أخرجت من فمه، ليس له فيها نصيب. فلماذا نتحاسد؟ لماذا نتقاطع؟ لماذا يهجر بعضنا بعضا، ولا سيما ذوي الأرحام؟ الله أكبر. قدمت جنازة للصلاة عليها، فتفاجأ الإخوة أن أحد الحاضرين يجهش بالبكاء حتى لفت انتباه الناس، فلما سألوا عنه قيل لهم: هذا أخو المتوفى يعض أصابع الندم ويبكي بكاء مرا، لأنه هو وأخوه المتوفى متقاطعان منذ أكثر من 10 أعوام. لما مات أخوه ندم. متقاطعان لأجل قطعة أرض. لا بارك الله في الدنيا التي ستكون سببا للقطيعة وللبغضاء والشحناء والويلات. إنا لله وإنا إليه راجعون. هون على نفسك ولا تولع بإشفاقي، فإنما أموالنا للوارث الباقي حتى نلاقي ما كل امرئ لاقي. الله الله. إن أهل الإيمان الذين يبشرون بحسن الختام هم الذين يفرحون لغيرهم ويستبشرون بما أفاء الله على غيرهم. إذا سمع المرء منهم نعمة أنعم الله بها على فلان فإنه يفرح ويستبشر ويسر ويدعو له في ظهر الغيب: ما شاء الله، اللهم بارك لفلان. وفلانة تقول: اللهم بارك لفلانة، اللهم زدها توفيقا، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. يقول عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. معاشر المؤمنين والمؤمنات، فالله الله حري بنا أن نسعى لسلامة صدورنا، عل الله أن يحسن ختامنا. كذلك معاشر المؤمنين، من أسباب حسن الختام ومن أسباب سلامة الصدر ألا وهو الحذر من الشهوات الخبيثة. الشهوة الخبيثة
تنمو وتترعرع في بيئة عياذا بالله هي أشبه بالبيئة المكروبة، بالبيئة التي عياذا بالله تجد أن ذاك الذي ينظر إلى الحرام ويتعلق بالفواحش والآثام وبالصور والمقاطع والأفلام الخالعة يسعى إلى حتفه بنفسه. فإن من أعظم ما يغضب الله جل وعلا أن تنتهك محارمه، وأن يكون المرء متعلقا بالفواحش والنجاسات، فتجد عياذا بالله من يتعلق بالزنا والخنا وأعمال قوم لوط أجلكم الله. يقول العلماء: رب دسيسة باطنة خبيثة يعشقها المرء ويميل إليها ويتعلق بها فتكون سببا لسوء خاتمته. سبحان من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل، ويرى نياط عروقها في نحرها، والمخ في تلك العظام النحل، فامن علينا بتوبة تمحو بها ما كان منا في الزمان الأول. الله الله بسلامة الصدر، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. اتق الله واتق الله يا أمة الله. إذا أغلق الإنسان الأبواب فليتذكر رب الأرباب، فإن من أسباب حسن الختام بعد سلامة الصدر دوام الذكر، ألا تغفل عن ذكر الله. وليس الذكر باللسان فحسب كما يعتقد البعض من الناس، بل كل طاعة تؤديها لله محبة ورغبة وإقبالا إلى الله فأنت ذاكر لله لست بغافل. وكل معصية وفاحشة تبتعد عنها وتتركها خوفا من الله فأنت ذاكر لست بغافل. أراد رجل أن يمارس الحرام مع امرأة عفيفة، وهنيئا للمرأة العفيفة التي تعتز بطهرها وسترها، فإن أعظم ما تعتز به المرأة المسلمة أن تعتز بسترها وطهرها وخوفها من ربها، لأن المرأة في الإسلام جوهرة مصونة محمية مكرمة. أما المرأة في الغرب فهي بعرة مرمية في الطريق الكل يطأها بقدمه كالمزبلة، الكل يلقي فيها قاذوراته. أما المرأة في الإسلام فهي محمية مصونة مكرمة. هنيئا والله للطاهرات، هنيئا للعفيفات التي إذا خرجت الواحدة منهن من بيتها لا يرى منها شيء، تغطي وجهها كاملا وكفيها وتلتبس بعباءتها وهي تحتسب أجرها عند ربها، كم لها من حسن الجزاء. يقول عليه الصلاة والسلام: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. أذكر قصة لإحدى الصحابيات رضي الله عنها وأرضاها، أتت إلى النبي صلى الله عليه وسلم قالت: يا رسول الله، إني امرأة أصرع فادعو الله أن يكشف ما بي. فقال لها عليه الصلاة والسلام: أتصبرين ولك الجنة؟ فقالت: سأصبر يا رسول الله، ولكن أدعو الله ألا أتكشف. فكانت رضي الله عنها تصرع ولا تتكشف ببركة دعاء النبي عليه الصلاة والسلام. الله أكبر، كم في هذا من المواعظ والدروس لأخواتنا المؤمنات. معاشر المؤمنين ومعاشر المؤمنات، دخل هذا الرجل ذلكم البيت وفيه تلك المرأة العفيفة، فأخذ يغلق الأبواب بابا تلو باب، ففجأها فارتعدت وخافت، فأخذت تجهش بالبكاء،
فقال: لم البكاء؟ لقد أغلقت جميع الأبواب. فازداد وجلها وخوفها، وقالت: بقي بابا واحدا لم تغلق. قال: أين الباب؟ فأشارت بيدها إلى السماء فقالت: الذي بيننا وبين الله. فارتعدت فرائصه لما رأى هذا الجبل الأشم من العفة، فكان هذا الموقف سببا لاستيقاظه من غفلته ورجوعه إلى ربه. معاشر المؤمنين، دوام الذكر كذلك لا يكون الإنسان مهدارا. يقول العلماء: يوشك من يكثر الكلام بغير ذكر الله ألا ينطق الشهادة عند موته. يقول الحسن البصري رحمه الله: إذا رأيت المرء ينشغل بعيوب الناس عن عيوبه فاعلم أنه يمكر به وأن الله ما أراد به خيرا. تجد أن البعض عياذا بالله مهذارا يصلي ويصوم ويتورع عن حقوق الناس، ولكنه لا يتورع عن أعراضهم ولا يتنزه من الوقوع في أكل لحومهم، نسأل الله السلامة والعافية. ويزداد الأمر سوءا إذا كان من يوقع في عرضه من العلماء الذين هم ورثة الأنبياء، فإن من قال فيهم بالثلب ابتلاه الله قبل موته بموت القلب. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. معاشر المؤمنين، فأكثروا من ذكر الله جل وعلا. الله الله. ومن الوصايا التي أوصيكم بها ونفسي المقصرة وأخوات النساء هذا الحديث النبوي، يقول عليه الصلاة والسلام: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، في يوم 100 مرة كانت كعدل 10 رقاب، وكتبت له 100 حسنة، وحطت عنه 100 سيئة، وكانت حرزا له من الشيطان يومه ذاك حتى يمسي، ولم يأتي أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد على ذلك. رأيت سماحة شيخنا الشيخ ابن باز رحمه الله يحافظ على هذه الوصية، فكان في كل يوم قبل أن نبتدئ الدراسة عليه بعد صلاة الفجر يقولها 100 مرة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. كذلك معاشر المؤمنين، من أسباب حسن الختام بعد سلامة الصدر ودوام الذكر الأمر الثالث والأخير، ألا وهو الإحسان إلى البشر. يقول صلى الله عليه وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء. أذكر أحد الأثرياء طالما أتيت إليه وقد امتن الله عليه بالتواضع ولين الجانب ومحبة الخير، وامتن الله عليه بلين الجانب مع الفقراء والضعفاء، فيأنس في قضاء حوائجهم ويجعل جل وقته لخدمتهم والشفاعة لهم. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، إننا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. توفي رحمه الله، فيخبرني أحد أولاده بأنه نطق الشهادة عند موته وتبسم، فتذكرت قول الله: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان، لأنك كما تعامل الناس سيعاملك رب الناس، إن كنت رحيما فإن الله سيرحمك، وإن كنت لطيفا فإن الله سيلطف بك، وإن كنت تتجاوز عن الآخرين فإن الله سيتجاوز عنك. ورأيت عجبا حينما شيعنا جنازته رحمه الله
وجميع أموات المسلمين. رأيت جل من حضر جنازته الفقراء يلهجون له بالدعاء والثناء والبكاء. فلما دفناه وأنا عند القبر بعد الدفن، فإذا بأحدهم يقول لي ويهمس يقول: والله إن هذا الرجل الذي دفناه أنه قد فرج عني كربة، وأسأل الله أن يفرج عنه كربته. الله أكبر، صنائع المعروف. الله أيها الأحبة، ومن أعظم الصنائع أن تصنع المعروف لوالديك وأدناك أدناك، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. إذن هذا هو الأمر الأول الذي يشغل البال، ألا وهو الخاتمة. أما الأمر الثاني وقبل الأخير الذي يشغل البال أيضا، ألا وهو براءة الذمة، أن يموت المرء منا وذمته بريئة من حقوق العباد ومن دمائهم وأعراضهم. يقول صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. ويقول عليه الصلاة والسلام: لا يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. المؤمن لو يدهس قطة ما ينام الليل من الهم والغم، فكيف عياذا بالله بمن يروع الآمنين ويشق عصا الطاعة ويخرج على ولي أمر المسلمين ويقتل المسلمين والمعاهدين. يقول جل وعلا في كتابه العظيم: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. ويقول صلى الله عليه وسلم: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة. أما يسرك أن تخرج من الدنيا سالما وذمتك بريئة من حقوق الناس ودمائهم وأعراضهم وأموالهم؟ الله أكبر. أيها الأحبة، البعض يتحرز من الدماء والأموال ولكنه لا يتحرز من الأعراض، يقع بلسانه ويفري، وهذا قد تورط عياذا بالله. كذلك البعض يتهاون يستدين ولا يوفي. يقول لي أحد الإخوة أنه رأى والده بعد وفاته وكان والده من الصالحين. يقول: رأيته يمشي حتى وقع في البئر، فإذا به يناديني في المنام: يا ولدي أخرجني أخرجني. يقول: فقمت مفزوعا فسألت مؤول الرؤى فقالوا: إن أباك قد تحمل حملات لم تبرأ ذمته، لا زال في ذمته حقوق للعباد. يقول: فعلا كان أبي يتهاون بالدين، يستدين ولا يوفي. يقول: فعرضت الأمر على إخواني فرفضوا، نسأل الله السلامة والعافية، رفضوا. يقول: فأعانني الله فاستدنت حتى أوفيت دين والدي، نسأل الله أن يبارك له وأن يريه من أولاده ما يسره. يقول: فلما قضيت آخر من يطلبه نمت تلك الليلة قرير العين، فإذا بوالدي يعرض علي في منامي، فإذا به يتبسم وقد خرج من البئر ويقول: فرج الله عنك يا ولدي مثل ما فرجت عني، فرج الله عنك مثل ما فرجت عني. لا إله إلا الله. أيها الأحبة، براءة الذمة، ردوا المظالم، ردوا الحقوق. الله صبري على نفسي ولا صبر الناس علي. البعض يتجمل بأموال الناس، والبعض عياذا بالله كان محافظا طوال العمر، فلما دنت منيته وأقبل على قبره وقع أكرمكم الله بمستنقع الربا. يقول عليه الصلاة والسلام:
لعن الله آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه. لو مات فقيرا لكان خيرا له، فالله الله، فإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. الله الله ببراءة الذمة، وإن كنت لا تستطيع فدون الوصية، وعليك أن تنوي الوفاء، فيجب عليك أن تبين وأن تكتب وأن تنوي الوفاء، لأن من نوى الوفاء أوفى الله عنه. أما الأمر الثالث والأخير الذي يشغل البال بعد الخاتمة وبراءة الذمة، ألا وهو جريان الحسنة. الذي يشغل البال ألا تنقطع حسناتنا بموتنا. المرء منا يفكر هل إذا مات انقطعت حسناته؟ لذا لزاما علينا أن نقدم لأنفسنا ما دمنا في مزرعة الآخرة. نحن الآن في مزرعة الآخرة. البعض من الناس ما يهون عليه المال أن يقدم لنفسه، بل أن بعض الناس لا يهون عليه المال إلا بعد موته. أتى أحد الإخوة ممن أفاء الله عليهم بالمال والثراء إلى أحد العلماء فقال: يا شيخ، أريد أن أوصي بالثلث يخرج عني بعد موتي ويوضع في أوقاف ومساجد. فقال له الشيخ: قدم هذا الثلث ما دمت حيا ولا توصي. فقال: سأوصي يا شيخ. فقال: انتبه لما أقول لك. لو كنت تمشي في طريق مظلم وفي يدك سراج مضيء، هل ستضع السراج المضيء أمامك أم أنك ستضع السراج المضيء خلفك؟ قال: لا والله، بل سأضع السراج المضيء أمامي. قال: إذن قدم لنفسك ما دمت حيا، ولا تنتظر أحدا أن يقدم عنك بعد موتك. فكم من إنسان أوصى ولم تنفذ وصيته، بل أن الصحابة رضي الله عنهم ما جلس أحد منهم يستطيع أن يوقف إلا وأوقف. فالله الله، قدم لنفسك وقفا. ومن المسائل التي يجهلها عوام الناس أن الإنسان يستطيع أن يوقف عقاره أو مالا من أمواله، أن يوقفه على الورثة، ويكون صدقة منك على ورثتك. فلماذا لا توقف على الورثة؟ الله الله. والوقف لا يوهب ولا يباع، فيكون صدقة منك على الورثة. أعرف أحد الأثرياء أوصى بإحدى العمارات أن تكون وقفا للورثة وورثتهم وهكذا، وعين لها قيما من الورثة. سبحان ربي، لما مات تقاسم الورثة جميع ثروته فأفنوا تلك الثروة، ولم يبقى في أيدي أولاده لينفعهم الآن إلا تلك العمارة التي أوقفها عليهم. الآن يدعون له ليلا ومساء صباحا سرا وجهارا. سبحان ربي. فالله الله على المرء منا أن يقدم لنفسه. لذا ركزوا واهتموا معاشر المؤمنين والمؤمنات بهذا الحديث. يقول عليه الصلاة والسلام: إذا مات ابن آدم انقطع، إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. ولفظ الولد يشمل الذكر والأنثى. فقدموا لأنفسكم واستعدوا للقاء ربكم، ولا تغفلوا عما أمامكم، فإن الأمر والله جد عظيم. هذه ثلاثة أمور تشغل البال: الخاتمة، وبراءة الذمة، وجريان الحسنة. أيها الأحبة، ختاما، إني لأدعو نفسي وأدعوكم وأخوات النساء إلى أن نقبل إلى رب الأرض والسماء بتوبة صادقة وإنابة وخضوع. فإن من علامات توفيق الله ومحبته للعبد أن يمتن عليه بالتوبة. إن الله يحب التوابين لكثرة توبتهم ورجوعهم إلى ربهم.
وإن من علامات محبة الله للمرء سواء كان رجلا أو امرأة إذا رأى المرء منكم أن الله يحبب إليه الطاعات ويعينه على أدائها ويكره إلى نفسه الفواحش والمعاصي والنجاسات ويصرفه عنها فليعلم أن الله يحبه. لنحفظ الرأس وما وعى والبطن وما حوى ولنستعد للموت والبلاء ولا نيأس من روح الله مهما عملنا من ذنوب، فإن الله يتوب على التائبين ويغفر ذنوب المذنبين. الله معاشر المؤمنين والمؤمنات، يروى أن رجلا من السلف أطاع الله 40 عاما ثم عصى الله 40 عاما، فلما رق عظمه واشتعل رأسه شيبا رفع يديه يدعو الله جل وعلا الذي هو أرحم بنا من أمهاتنا وآبائنا، قال رباه أطعتك 40 وعصيتك 40 فهل لي من توبة يا رب العالمين؟ فنام تلك الليلة مهموما ومغموما، فسمع هاتفا يهتف له في المنام يقول له أطعتنا 40 فقربناك وعصيتنا 40 فسترناك وإن تبت وعدت إلينا قبلناك. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. يا نفس توبي قبل أن لا تستطيعي أن تتوبي واستغفري لذنوبك الرحمن غفار الذنوب. إني أرى المنايا عليك دائمة الهبوب، الموت شرع واحد والناس مختلف الدروب. معاشر المؤمنين والمؤمنات، فلنقبل إلى الله تائبين ولنعزم إليه صادقين ولنبكي بين يديه نادمين عله أن يرحمنا فهو أرحم الراحمين. والتائب من الذنب كمن لا ذنب له. الله إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. فوالله ما يدري المرء منا لربما أن أحدا منا الآن في آخر أيام حياته وهو ما زال غافلا وساهيا ولاهيا. وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وأكفانه تنسج في الغيب وهو لا يدري. وكم من صغار يرتجى طول عمرهم وقد أدخلت أجسادهم ظلمة القبر. معاشر المؤمنين، اجعلوا بينكم وبين الله خبية من عمل صالح علها أن تكون سببا لنجاتنا عند موتنا، فإن الله جل وعلا لا تخفى عليه خافية، القلوب إليه مفضية والسر عنده علانية. الله معاشر المؤمنين والمؤمنات، ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. اللهم اجعل ما بقي من أعمارنا خيرا مما مضى. اللهم لا تقبض أرواحنا إلا على أحسن حال ترضيك عنا. اللهم إنا نسألك حسن الختام ونسألك يا عزيز يا علام ألا تفضحنا عند موتنا، وأن تعاملنا بعفوك وإحسانك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير أعمارنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم لقياك. اللهم ارحمنا فوق الأرض وارحمنا وآنس وحشتنا في بطن الأرض وارحمنا ولا تفضحنا يوم العرض. اللهم اغفر لأمواتنا وأموات المسلمين وتجاوز عنا أجمعين. اللهم تب على التائبين والتائبات والمذنبين والمذنبات. اللهم لا تجعل لنا ولهم في الحرام رغبة ولا شهوة ولا فكرة ولا خطرة ولا خلوة ولا قليلا ولا كثيرا. اللهم لا تجعل للفواحش في نفوسنا وطنا. اللهم اجعلنا من التوابين ومن عبادك المتطهرين. أعط نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الخير كله
ونعوذ بك من الشر كله. اللهم لا تقطع لنا ذكرا ولا أجرا، اللهم اجر علينا الحسنات بعد الممات. اللهم أبرئ ذممنا من جميع الحقوق، وأخرجنا من الدنيا سالمين من غير خزايا ولا آثمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أدم علينا الأمن والإيمان والسلامة والإسلام، واجعل هذه البلاد آمنة مطمئنة عزيزة بالكتاب والسنة وسائر بلدان المسلمين. اللهم احفظ لنا أمننا، اللهم احفظ لنا أمننا واستقرارنا وعقيدتنا ومقدساتنا، واحفظ إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين. اللهم احفظه بحفظك في حله وترحاله. اللهم متعه بالصحة والعافية، وارزقه البطانة الصالحة الناصحة. اللهم وفقه ولي عهده وإخوانهما وأعوانهما لما تحب وترضى، واجزهم عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد. ونسأل الله جل جلاله أن ينفعنا وإياكم بما قال الشيخ، وأن يجعل لها قبولا، وأن يرزقنا وإياكم تقواه والعمل في رضاه. أسأل الحي القيوم أن يثقل بذلك موازين حسنات القائل والسامع. شكر الله للشيخ على هذه المحاضرة القيمة ولكم هذا الحضور، فحياكم الله، وشكر للشيخ ما قدم. وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد. أبها السياحية، أبها الدعوية، أبها السياحية، أبها الدعوية، سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية، أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. أبها الدعوية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. خيمة أبها السياحية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية.